السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ انا عندي هنا الباديال، وعندي هنا القرنفل، وعندي هنا النافع، وعندي هنا زيت زيتون، وعندي هنا بصله، وعندي هنا لتر تاع الماء. هاد البصله غادي نشدها وغادي نطيبها في هاد الماء، غنطيبها في الماء بحال هكا، غتخليوها تغلى حتى طيب مزيان، ومن بعد غنحط عليها هاد الباديال ونحط عليها القرنفل، نحط عليها شويه النافع. مني غادي طيب وتسالي غادي نحيد هذاك المسامر ديال القرنفل، ونحيد الباديال، نديرهم نحيدهم. غادي ناخذ ديك البصله غادي نطحنها، ومن بعد فاش نطحنها ونسالي غنحطها ندير معها زيت العود، ومن بعد فاش ندير معها زيت العود غادي نديرها الصوبه ونشربوها. اللي مريض بالكحه ولا اللي فيه هاد السعال وفيه هاد المرض تاثر عليه، غادي ديري هاد البصله وغادي ديري معها الباديال، ديري معها القرنفل وطحنيها في الماء، تسلقيها. من بعد من هاد الباديال موجود عند العطار هو القرنفل، ها هما هاد الدايره زوينه، وغادي تسلقوها طيبوها بلا ملحه حيت مسوسه، غادي تشربيها مسوسه وتديريها بلا ملحه بلا والو، غادي تشربوها وربي غادي يجيب الشفاء. تبارك الله عليكم، وتنتمناكم تذوقوها وتحيد منكم ديروها 3 المرات ولا 4 المرات كل نهار، ديروا 3 البصلات وتشربوها. الصوبه ديالي هي وجبه ديال البصله فيها 3 ديال البصلات، وتطحنوها وتطيبوها وتطحنوها في الموليكس بلا ملحه. الملحه ما كايناش الملحه، ولكن راه بنينه ولذيذه مع القرنفل اللي درنا ليها والزيت البلديه وتميرات باش دوزيها، وبالصحه والراحه. نتمنى مع الله ديروا لي جيم وابوني، وشكرا لكم كاملين، بالصحه والراحه بصحتكم.